يا علي يا عظيم يا حليم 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 يا
علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم
يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم
يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا
علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم
يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا
علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا
حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم
يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا
علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا
يا حليم يا علي يا عظيم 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 يا حليم يا
يا علي يا عظيم يا حليم.
يا علي يا عظيم يا حليم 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 يا
علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا علي يا عظيم يا حليم يا